الباب، فصفقت الضلوع له بشوق وضمته كضم المرء حبا، رعاها الله من أم رؤوم ولقاها السرور وخير عقبا. فمن ينسى التي سهرت عليه ليالي شدة تقتات رعبا؟ فلن أنساك يا أمي حياتي، وهل تنسى عروق الحي قلبا؟ فكم زقت النعيم بساعديك وصيرت المضيق علي رحبا. والآن مع قصيدة لما جيت أكتب عن أمي للشاعر صلاح الأبنودي للطالب أحمد سعيد والطالبة ياسمين صلاح. فرعون لما جيت اكتب عن امي قلت عنها شايله هم، قلت دي بتجري في دمها، قلت يا ما حاجات كتير مش جديده. لما جيت اكتب عن امي عجزه قدام القصيده شايله سر، كان زمان بيني وبينها حبل سر، اتقطع يوم الولاده واتوصل حبل الوداد. حب ما تحولش عادة من كلام رب العباد، حبها أصلا عبادة، في التعب كانت بتسحر، جه مؤنث جه مذكر جه بيضحك جه مكشر، جه على الدنيا بسلامة. وقتها ما كنتش بفكر، كنت ببكي وكانت بتحضني ابتسامة. وقتها ما كنتش بفكر، ده الضنا جه متضنى. لما جيت اكتب عن امي لقيتني بكتب عن انا، لما جيت اكتب عن امي عجزه قدام الحروف، قام الالف زعق وقف قال لي ما تفهم يا ولد، ده انا مشترك في اسم من لا شريك له، واول الاسم الالف واول الام الالف، ودي مش صدف. ربك بيخلق من عدم، ربك بيخلق من عدم خلق الالم، وهنا على وهنا شاردني لحد ما بلغت الحلم، ويا ما بتدلع عليها ويا ما بتمنى عليها، يا ما حوطتني بجناحها ويا ما دمعت بعينيها. ومن ايديا تاتا تاتا ورجلي داست على البلاطه، وداس عليها عجل تمنى وجاب بتحضني ببساطه. ولما بتعب كانت تطبطب، كانت تجيب لي الشوكولاته. كبرت فجأة لقيتني بزق من كلامها عن السجاير، عن العيال اللي مصاحبهم على الدراسة، خش ذاكر اجي تطلع تقول لي ده انت راجل، ده اللي قدك دخلوا دنيا. بص يا ابني خلي بالك السنين زي الكولونيا، تحطها تطير بسرعة ما تلاقيش لهواها ريحة، السنين فكحة وصريحة، أم دي ما بتعرفش تجرح بس يا مبات الجريحة. لما جت وقفت قصادي قالت لي أنت امتدادي، أنت نور عيني اللي شبهي، أنت دولا عن ولادي. وقتها كنت غاوي للغناوي، كنت أسيبها قاعدة وأنزل أترمي في حضن الأهاوي، هي دي أحلى عيشة، هاتلي نار على الفحم شيشة، هاتلي طاولة أمي دي فاكراني طيشة، لا ده أنا راجل بشنبي، بصوا دقني. ولما جاني الحزن دقني، الزمن خد مني خانة، والدوا اللي عند أمي مش لاقيه في الأجزة خانة، كل ليلة كنت برجع والضعى صالب لظهري، والتعب فارد طريقي، والسنين بتقول لي اجري، الزمان عمال بثابت بلتقي بحضن بفارق، زحمة الدنيا خدتني ما افتكرهاش الا لما الاقي الاكل حادق. انت فين مش عارف اكل، انت فين مش عارف اكل، انت فين مش عارف اكل، اقعدي جنبي تعالي اسمعي اخر المهازل. مرة واحد حب ينجح قالوا عنه انه فاشل، مرة واحد حب واحدة بس سابها لانه عاطل، قالوا عني اني شبهك قالوا واخد شكل شعرك،
ضعف نظرك والسنان البايظه منك، يا ما جرحوني يا امي وبدعاجي جت سليمه لما كانوا يقولوا ابن امي دي شتيمه. كملي جميلك يا امي وبعد عمر طويل قوي، روحي للرحمن قولي له ابني بيحبني قوي، يا ما زعلني وسامحني، يا ما زعقلي وكان يكفيني بس اشم ريحته، كان بينسى يقول لي شكرا وانا بديه من حياتي، بس انا وانت اللي عالم اني بدعي له يومات، ربنا يهديه يسامحه، كان كتير يصعب عليا لما اشوف عيونه جرح، مهما يعمل لسه ابني اللي كان في اللفه خايف، مهما ينطق لسه سامعة ماما من اصغر شفايف. كملي جميلك يا امي وروحي للرحمن قولي له هو ابني امتداد، هو نورعين اللي شبهه، وما جيت اكتب عن امي برضه كل كلامي عادي. Thank you.